ما نفتهم الفيلم شنو. هم خاف تقولون هذا يريد يسقط قبل للماط للحنفية. هاي الصوندة ولا الحنفية. هاي قدامكم، هاي قدامكم، هاي يوميا احنا على هذا الوضعية التعبانة. 2019 والماي طين يا زهير الشعلان، ولو انت استوك جديد مستلمها، بس يلا هاي قدامك قدام سيد جعفر الموسوي. يلا حتى السيارة بطلنا ما راح نغسلها.